ان شاء الله تكونوا كاع غايه، تكونوا كاع لاباس. طولت عليكم على بالي. ما نكذبش عليكم، وليت نعجز ندير لي فيديو، مي عاود وليت وان شاء الله نغاترابي كلش. المهم قبل ما نبداو لا فيديو ما تنساوش اذا كنتو جداد في لاشين تابوناو وتكليكيو على لا كلوش باش توصلكم نوتيفيكاسيون لي فيديو جداد اللي نحطهم. تخلوا لي دي جيم وتخلوا لي دو كومونتير. جيت نهضر لكم على لو فامو فون دو تون، سي لو هيلثي ميكس تاع بورجوا. ميرسي مجمل. بريف، ديزولي ما كوبي نسيت لي ميساج. المهم دونك هاد الفون دو تان سي ان فون دو تان غادي يعجب الناس اللي عندهم اون بو سيش. علاه؟ باسكو لي سوبر هيدراتون. على بالي بلي الناس اللي عندهم اون بو سيش عندهم بزاف لي ديفيكولتي باش يختاروا الفون دو تان باسكو ما عندوش بزاف لي شوا، و سا ديبون شي واحد ما يصلحش. هاد الفون دو تان قبل ما نشريه انا سقسيت عليه وشفت لي فيديو عليه. او ماي جاد نوتيفيكيشنز. المهم شفت عليه بزاف ناس قالوا شباب، وما كانش اللي قال ماشي شباب، ما كانش. جو فو جور لا في دو ما مير كو ما كانش واحد قال هذا الفون دو تان ماشي مليح. دوكو رحت شريتو ديريكتومون بلا ما نخمم، بلا ما نتيستي، بلا ما نشوف، رحت شريتو. باي ذا واي عندي في التانت 51. المهم رحت شريتو وتيستيتو، راني في واحد 2 موا ملي راني نتيستي فيه، ودروك نجم نهضر لكم عليه. هذا الفون دو تان سي فون دو تان ليجي خفيف بزاف، ما عندوش كاين كوفرونس، جوست يوحد لون البشره، يونيفي لو تان. مي باش يكوفري ما يكوفريش الناس اللي عندها الحب لي زامبيرفيكسيون لي طاش تو، ما غاديش يكوفري لكم. فوالا، هي جينيرالمون الناس اللي عندهم بو سيش ما تصيبش عندهم بزاف لي بروبليم تاع لابو. تصيب لابو اللي عندهم بو كراس، تصيب عندهم لي بوين نوار، الحاب تو، باسكو عندهم ديون دهون زائده. دهون زائده. شو فريمون ديزولي تيمون راني فتا شحال ما في البيت فيديو، راني غير خلط في الهضره. عندهم بزاف الدهون زائده في لابو تاعهم، ينوض لهم الحبيتو. مي اللي عندهم بو سيش تصيب عندهم كثره، تصيب عندهم القشور باش لابو تاعهم جافه متشقه، دونك عندها مونك ديدراتاسيون. فوالا، يجي عليها لو فون دو تان. دون فون دو تان ايبي غادي نشوف لكم لابو تاعكم شحال من خطره يوصلني يوصل بشي ميساج كومونتير في لا فيديو هذيك تاع لي 3 فون تاع بريفيري. وحده قالت لي نوت ماشي كاع شباب، ماشي كاع شباب، ونشوف لي لابو تاعي سي نورمال باسكو عندك اون بوسيش. فوالا، دونك كاين اللي ما تصيب عنها حتى بروبليم في لابو تاعها مي تبغي لا كوفرونس. علاه جوست واحد لا كولور تاع لابو تاعك سي تو. دونك اصلا فون تاع كوفرون يغم لابو، ماشي حاجه براتيك تاع تو لي جور. هذا تنجمي ديره تو لي جور باسكو تلقاي بيبي كريم تكوفري ليه فريمون، ماشي كوفرون تما يخلي لابو تتنفس، ماشي يغمها ويبدل عليه باغ اي تو. المهم هذا اذا درتيه كان عندك اون بوسيش يدغاتي لك لابو تاعك وما ما يخرجش القشور. انا بيرسونيلمون ما عنديش اون بوسيش، عندي اون بو ميكس. عندي لا زونتي دهن، شايله لا زونتي. كاين الجبهه، هادو البلايص اللي دهنوا اللي يخرجوا زيت. كاين الجبهه، النيف، الموستاش ولو مونطون. دونك هادو اللي خرجوا الزيت بزاف. سينون لو ريست دو فيزاج تاعي كي ناشف. و انايا نعرق كي يكون الوجه يعرق كي تكون فريمون سخانه تاع بصح كي تكون هكا الحال شويه فخي وكاع ما يخرجليش، ما زيدليش لابو تاعي. وانا في لابو تاعي في الشتا تنشف. فوالا، هذا فريمون عجبني. فيه لي فيتامين سي او بي 5، فيه 16 يقعد 16 انايا بيرسونيلمون يشد لي نخرج من الصباح باغ اكزومبل على 10 ولا 9، نولي حتى العشيه على 3 ونص ولا 4 يقعد هو فوالا ما يبوجيليش. صافي اذا كانت سخانه وعرقت في الموستاش. انا كنت نعرق هاد الموستاش اللي بوجي من بلاصتو، سينو ابار سا ما يبوجيليش كاع. كاينه حاجه كي درته لا بروميير فوا رماركيت بلي يعطي ليكلا للوجه، يعطي هكا اون بريونس، يعطي لمعه صحيه للوجه. هذه اللمعه الصحيه
الناس اللي عندهم ينبوساج يفتقروا هاد لا بريونس. دونك يعطيكم ليكرا لوجهكم ويعطيكم اون بريونس. سينو ما فيش الاس بي اف، دونك لازم عليكم ديروا قبلو ليكرون توتال تاعكم باش تبروتيجيو لابو تاعكم من الشمس. سينو هذه هي فيها جاي مايل للجون، وانايا جادور لي فون دو تان اللي رايحين للجون، ما نبغيش اللي عندهم لي سوتون روز، نبغي دي سوتون جون. شو ما يخليلكش ايفي روزي، انا ما نبغيش ليفي روزي، نبغي ايفي هكا رايح للبيج جون هكا. دونك فوالا، جيسبر راني عطيتكم كاع لي زانفو. ايه بور لو بري يدير، انا شريته من سغاليم 1800 دينار، 180 ألف. فوالا. سينو وين تلقاوه؟ عند غلامور، البنات عند سغاليم تلقاوه عند غلامور لوكس. بون انا مشيتوش من عند غلامور، شريته من عند واحد لا دام حدا جايه حتى الديريكسيون تاع اوريدو. هذيك اللي شريتها من عنده، اللي شريتها من عندها بلوتو. دونك فوالا. سينو تلقاوه عند غلامور. دوك نخلي لكم لاباج انستغرام تاعو تحت في لابار دانفورماسيون، اذا كان وحده انتريسي تبغي تشري ولا. سينو هذا ننصحكم به فريمون. اللي عندك اون بوسيش روحي زيو فيرمي، هذا هبال هبال هبال. فوالا. انا نخليكم تهلاو في رواحكم، تلقاو ان شاء الله في فيديو جديده. باي باي.